السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من قناة خير وبركة. النهاردة حبيت أشارككم بعض الأشياء الضرورية في المطبخ واللي في نفس الوقت رخيصة. ولو انت جبتيها حاجة ورا حاجة، مش لازم تجيبيهم كلهم ورا بعض، هتسهل معاكي حاجات كتير في المطبخ وتوفر وقتك. أول حاجة طبعا القطاعة ديت. القطاعة دي عندي من زمان، أنا جايباها من زمان، حلوة جدا. كان عندي قبليها اللي هي البيغة البيضة، بس كانت كل ما اقطع عليها من هنا كده بتطلع راق ورا راق وكده. طبعا علشان خاطر دلوقتي بيقولوا ايه، ما تقطعيش اللحمه والفراخ مكان الخضار والحاجات ديت، او الخضار والمكان اللحوم. فانا عشان ما اشتريش اتنين، عشان ما بحبش الكركبه، انا كتبت على ناحيه لحوم اهي، تبقى دي ناحيه للحوم والفراخ اهو، واضح معاكم بالقلم عادي جدا، القلم الازرق. وكتبت على ناحيه خضار وفاكهه، ابقى عارفه ان دي بتاعت هي طبعا عندي بقالها يجي اكتر من سنتين. يبقى عندي ناحيه للخضار والفاكهه وناحيه للحوم والفراخ، وكده كده بعد ما بستعملها طبعا بغسلها كويس وبنشفها وبشيلها. دي كده القطاعه دي مهمه جدا، انا كنت شاريها من زمان فمش عارفه دلوقتي سعرها بقى كام، بس الخشب افضل حاجه. في حاجه كمان القمع دوت اللي هو قمع الحلواني السيليكون ده، حلو قوي وعملي. خليه عندك لان انا كنت بحتاجه كتير وبعدين اشتريته. ده ايه، ممكن تعملي بيه بلح الشام، ممكن تعملي بيه الاكلير، ممكن طبعا تعملي بيه البيجيفور بسكوتات. هو بيجي كده في علبة، وبيجي معاه الحاجات بتاعته، الاشكال دي بتاعته. حلو جدا برضو ومش غالي، كان بحوالي 17 جنيه ونص او 20 جنيه، انا مش فاكرة لان هو عندي من زمان. في كمان حاجة كمان حلوة وعملية، القطاعات دي. القطاعات دي بتجيبيها من عند مستلزمات الحلواني، اللي هو بيبيع الحاجات الكاكاو، مستلزمات الحلويات هتلاقيها عنده. دي كانت الواحدة ب2 جنيه. انت ممكن كل ما تروحي تشتري حاجة من عنده، تشتري كاكاو، تشتري اي حاجة، شوكولاتة خام، اي حاجة، هاتيلك اتنين، مش هيأثروا بقى معاكي ومش هتحسي ان انت اشتريتي حاجة. فانا كنت جايبة الاشكال دي، جبت شكل القلب، والشكل ده اللي هو سداسي كده، وشكل الوردة، والشكل ده المدور العادي. ده ممكن تعملي بيه سابليه طبعا، بيبقى جميل جدا، او بسكوت او بديفور لو ما عندكيش القمع او ما عندكيش المكنه، فحلو جدا. في ايه تاني، في المضرب دوت. المضرب ده كمان مهم جدا وعملي وحلو، كان عندي قبل كده السيليكون بس السيليكون بيبوظ، فانا جبت دوت، وبعد ما استعمله اكيد هغسله وانشفه وان شاء الله مش هيصدي. ده بقى في حلو في ايه، لو انت عايزه تخلطي بيه اي مكونات طبعا بيخلطها كويس، لو بتعملي بشاميل للمكرونه او لاي حاجه بيخلي البشاميل ما يكلكعش منك، فعملي جدا. لما تيجي تعملي الملوخيه الخضراء، ساعات الملوخيه كده بيبقى فيها تكتلات، تقعدي بقى تقلبي فيها كتير بالشوكه، فدوت بيروح فكيكها بسرعه معاكي، فحلو قوي. ده المقاس الصغير كان ب 12 جنيه ونص. الاسباتيولا دي بقى جميلة جدا جدا جدا، حلوة جدا، عملية جدا. اللي هي بقى حتة واحدة، ما تجيبيش اللي هي ايه من هنا بتتخلع دي. دي كده حتة واحدة، وفي منها اللي ايدها خشب وايدي ستانلس، انا جبت ديت، هي حلوة قوي قوي قوي. لما بتيجي تعملي كيكة او اي حاجة بتنزل معاكي المكونات كلها، او حتى لو عملتي بيها الاكل قلبتي بيها البصلة الطماطم بتريحك جدا. دي كانت ب20 جنيه. في منها كمان معلقة، نفس السيليكون كده، ممكن ان شاء الله بجيبها بعد كده. بس ديت انا بعمل بيها كل حاجة دلوقتي، جميلة جميلة جدا، يعني ممكن تجيبيها لما تلاقيها. في طبعا الفرشة دي بقى عملية جدا ومهمة للمخبوزات. لما بتعملي اي مخبوزات عندك في البيت، باتيه كرواسون اي حاجة، طبعا بتدهني وشها من فوق، او حتى عيش فينو اي حاجة بتدهني وشها من فوق. فديت بقى ناعمة وجميلة، بتبقى حلوة معاكي قوي وانت بتدهني الوش. بس ما تجيبيش النوع دوت اللي هو ايه اللي بيتخلع من هنا، لان دي وانتي بتشتغلي بتتخلع منك. هاتي في انواع دلوقتي نازله في السوق اللي هي حته واحده كده، يعني صب كلها حته واحده، هاتي منها جميله جدا، هتبقى غاليه شويه بس هتبقى عمليه معاكي، لان دي لما اجي اعمل مثلا صينيه الجلاش وادهن بيها ممكن بتتخلع مني. في كمان ايه، في قطعه البيتزا ديت، حلوه قوي وعمليه وجميله. انا جبتها، يعني انا قعدت كتير عايزه اجيبها وارجع اقول لا خلاص، ما انا بقطع بالسكاكين وكده، وبعدين جبتها. فهي الحمد لله حلوه بصراحه. لان كنت لما اجي اقطع البيتزا او اقطع اي حاجه بقى، بيتزا الفطير بعد ما بيستوى كانت ايدي بتوجعني، فانا جبتها دي ب15 جنيه، مش غاليه خالص. في ايه، في ديت المنخل. طبعا لما بنيجي نعمل اي مخبوزات، احلى حاجه طبعا اللي احنا ننخل ايه، الدقيق لازم ننخله عشان الهواء يتخلله وتطلع المخبوزات ناجحه. فانا لقيت دوت كده مقاسه حلو وعجبني وشكلها حلو، دي باين ب10 جنيه.
دول بقى كده الحاجات ديت. في بقى ايه اهم حاجه بقى لما تيجي تعملي مخبوزات؟ بتحتاجي طبعا ايه؟ صاج. فالصاج ده، الصاجات ديت اهي مقاس دوت. تجيبي الحجم، بتلاقيها عند الادوات المنزليه. بتجيبي حجم الفرن بتاعك. يعني انا جبت الاتنين دول اهمت، ده وده اهو. طبعا هم عندي بقالهم اكتر من سنه، بعمل فيهم كل حاجه. عمليين جدا وحلوين جدا، وبعدين ما بيلسعوش الحاجه. يعني تمنهم فيهم بصراحة. يكفوا الواحد. لو انت عاملة نص كيلو مخبوزات دي، يعني نص كيلو دي الواحد بيكفيه جميل، ويخش معاكي بقى ولا تستعملي صواني ولا اي حاجة. ما بيلسعش المخبوزات، جميل. انا جبت اتنين، يعني دول يكفوا مثلا لو عاملة كيلو يكفوه حلو جدا. الى جانب اللي انا عندي صاج الفرن اللي هو بيبقى لونه اسود دوت. بس لما تيجي تشتري، لو لقيتي صاجات بيضة وصاجات سودا، اشتري الابيض احلى، لان الاسود بيلسع اي حاجة. يعني لازم تسويه بطريقه معينه، تولعي النار بطريقه معينه. فدول بصراحه عمليين جدا وحلوين جدا. اللي عايزه اقوله لك بقى في الفيديو ده، اللي انت ما تشتريش كل الحاجات دي مع بعضيها عشان ما يبقوش يعني عبء مادي عليكي. انت مثلا نزلتي لقيتي الصاجات دي قدامك، ممكن تشتري واحد. وكان الواحد ب25 جنيه المقاس دوت. بعد كده حسيتيه حلو وعجبك وعملي معاكي، احتاجتي واحد تاني، وما تنزلي في اي وقت تاني اشتري واحد تاني، مش هتحسي بقى يروحوا معاكي مصاريف. برضو نازله في اي وقت لقيتي المنخل، لقيتي القطاعه بتاعت البيتزا، اشتري واحده. قبل ما تشتري الحاجه ما تشتريش وخلاص. قبل ما تشتري الحاجه اقفي كده قدام الحاجه وفكري، الحاجه دي هتنفعني؟ طب انا استعملها؟ طيب هتبقى عمليه معايا؟ طب انا فعلا محتاجاها ولا لا؟ عشان متبقاش كركبه على الفاضي. اشتري حاجة حاجة، الحاجات اللي انت محتاجاها اشتريها حاجة حاجة، مش لازم كلها مع بعض. بعد كده هتلاقيكي جبتي كل حاجة عندك من غير ما تحسي ان انت دفعتي مبلغ على بعضه مثلا او حاجة. وده كان الفيديو، ونصيحتي ليكم النهاردة اللي هي ادوات المطبخ المهمة العملية، وفي نفس الوقت رخيصة مش غالية. هتريحك، هتساعدك، هتوفر معاكي الوقت. اتمنى يكون الفيديو برضو. ولما تيجي تشتري هدوم، ولما تيجي تشتري اي حاجة لولادك، ما تشتريش وخلاص. يعني فكري شوية قبل ما تشتري، عشان ما تشتريش وتركني. وحرام الحاجة غالية. فكري انت هتستعملي الحاجة دي، طب حلوة. وبرضو ملابس البيت والحاجات دي اشتري منها مثلا في موسم الشتاء اشتري حاجتين بس. في موسم الصيف اشتري حاجتين، لان الموضة بتتغير كل سنة، بتطلع حاجات غير السنة اللي قبليها. فعشان حتى انت تبقي متجددة. بس ده كان الفيديو بتاعي النهارده ليكو، ودي كانت مشتريات المطبخ اللي هي ادوات ضروريه في المطبخ. فكري فيها، لو مش عندك هاتي اللي مش عندك، هينفعك ان شاء الله. وجربيه. واتمنى يكون الفيديو النهارده عجبكم ويكون فاتكم. ويا ريت ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، عشان فيديوهاتنا توصل لاكتر عدد من الناس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.